هسه نجي عندنا هنا للمثال الاول من الريفرس. هنا طبعا شويه اركز بهذا المثال لان بيه هوايه من التفاصيل والامور حتى تكون تفهمه. عندنا هنا اولا منطينا هذا الرسم. هذا شنو الرسم؟ هذا محرك مال السياره. شنو عندنا اللي بيه؟ اول ما تجي انت بالحل دائما ركز بالرسم، تفاصيل الرسم، انتبه اكو امور مذكوره. اولا ايش قال تو انجن. تو انجن شنو يعني؟ معناها الحركه تنتقل لداخل الانجن، من هنا تمشي الحركه هيك وقاعده تنتقل. وش كاتب لك هنا؟ تو ويل اللي هي قاعده تنتقل للتايرات. زين شنو بعد منطيك كلتش تيث. شنو هو الكلتش تيث؟ الكلتش تيث هو منطقة فاصلة ما بين هاي الجهة وهاي الجهة، عبارة عن فراغ. هذا من تحتاجه انت تطبق هذا المنطقة على هاي المنطقة فتنتقل الحركة بصورة مباشرة للويل. يعني عمل السيارة انت هذا مثلا هاي الويل الموجودات ما تريد انه انت تنقلها بصورة مباشرة، انت بدك تنقلها من هنا على اعتبار انه وحده ويا دوران عقارب الساعة، وحده عكس عقارب الساعة. مرات انت مثلا تريد الجير يكون اصغر او اكبر حتى السرعه تتبدل، امور تتبعها الاخ. فاحنا الملخص شنو؟ اعطاك الكلتش شنو شغلته؟ انه من تحتاجه يطبق هاي المنطقه على هاي المنطقه فتنتقل الحركه بصوره مباشره. زين شنو بعد؟ انطاك اسمائهن اللي هي 1 2 3 4 5 6 7 8 عدد الويل، يعني منطيك اياها، ومنطيك اسنانهن، هاي اسنان مالتهن منطيك اياهن. زين راح تلاحظ شيء عندك هنا، هذا شو مستطيل واحد مسميه 5، هذا مستطيل واحد مسميه 6، هذا مستطيل واحد مسميه 4. زين هذا ليش مستطيل واحد ومسميه 7 و8؟ هذا ركز، هاي سوالف تتبع امور رسم هندسي. راح تلاحظ هنا اكو خطوط مال هيدن لاين، اكو معناها ويل صاير لي ورا ما مبين جزء من يمه، فمسوي لك اياه هنا مسميه يعني مسويه هيدن لاين. هذا السنتر مال منو؟ مال السبعه. يعني شنو يعني؟ من هنا لي هنا هذا مال السبعه، هذا سنترها. زين عندك الثمانيه شنو؟ هذا من هنا من مبين منها صاير هيدن. المنطقه عندك شنو بعد؟ عندك هاي هاي المنانه، هاي المنطقه اللي مبين من يمها، هذا شنو؟ هذا سنتر الثمانيه. زين هسه نجي عندنا للسؤال. شنو عندنا بالسؤال؟ اكو له حالات كاتب هذا الشكل الموجود. الحاله الاولى اللي هي اللو جير. اللو جير شنو هي؟ اللي هي يكون الجير 3 شافتد تو مش وذ جير 6. مش يعني معناها تعشيق، يعني جير 3 متعشق ويا الستة. وين الثلاثة؟ عندنا هاي الثلاثة. وين الستة؟ هاي الستة. فمعناها انه هذا راح يندفع من هنا او هذا يرجع لي ورا فيتعشقا، فتنتقل الحركة من هاي لهنا وتنتقل وراها للويل. الحالة الثانية شنو؟ قال لك جير 2 متعشق ويا الجير 5. وين الجير 2؟ هذا الجير 2. وين جير 5؟ هذا جير 5. هذا يرجع يتعشق وياها تنتقل الحركة للويل. زين حالة الهاي جير شنو؟ الحالة الثالثة اللي هي قال لك جير 2 shafted so that clutch teeth on end of gear 2 mesh with a clutch teeth of on end of gear 1. شنو يعني؟ يعني معناها اكو الجير 2 بكلتش تيث بالنهايه مالته. وينها؟ هاي كاتب لك كلتش تيث بالرسم. وعندك ايش كاتب لك؟ كاتب لك قاعده تتعشق هاي الكلتش تيث ويا الكلتش تيث مالت الجير 1 بالنهايه مالته. وين هذا جير 1، هاي نهايته، هاي جير 2 هاي نهايته. هذا دي يتعشق نهايه هذا ويا نهايه هذا، قاعدين يتعشقن سويه، فتنتقل الحركه بصوره مباشره للشفت للويل. زين شنو بعد عندك؟ حال الاخ قال لك ريفرس جير. بما هو قال لك ريفرس فاحنا عرفناها ريفرس. ايش قال لك بعد؟ قال لك جير 3 متعشق ويا الثمانية. وين الثلاثة؟ هذا الثلاثة. وين الثمانية؟ هاي. فهاي الثمانية تتعشق ويا هاي فتنتقل الحركة من هنا وتمشي هيك. زين شنو بعد ذكر عندك؟ انطاك هنا كريشيو، هنا كرقم واشياء، وانطاك دايميتر. هذا انطاك اياه مال الويل، مال العجله اللي موجوده الخارجيه. هاي القطر مالتها هالقد. ايش قال لك بعد؟ قال لك determine the engine speed of the car under the following condition. يعني احسب سرعه المحرك اللي قاعد تتحرك مال السياره تحت الحالات التاليه. الحاله الاولى لو جير عندما تكون السرعه مال السياره 28، والحاله الثانيه هاي جير عندما 80، والحاله الثالثه اللي هي ريفيرس جير عندما تكون 8 كيلومتر على هاور. زين عندنا نجيها وحده اللو جير. زين احنا اول شيء نجي لخطوات الحل. ها البروسيجر اللي متعودين عليه شنو؟ حدد النوع. اني شنو كتب لي؟ كلمه ريفيرس جير، فعرفت انه هو ريفيرس. زين شوف الحركه من تبدي. شنو عندك؟ تو انجن، فمعنى هذه تنتقل الحركه من هنا وتمشي هيك وتجي للويل. زين كل اثنين متعشقات تسوي لهن معادله. يعني شنو؟ يعني انا ادور هسه المتعشقات. هسه انا وين راح اشتغل؟ اول شيء لازم اعرف يا حاله من الحالات الثلاثه، يعني اعرف منو راح يتعشق منو على اساسه. فعندي اللو جير. هاي ايش كاتب لي؟ كاتب لي لو جير، جير 3 ويا الستة. وين الثلاثة؟ هاي الثلاثة. وين الستة؟ هاي. هذا ويا هذا يتعشق. زين عندنا شنو التعشيق للمعادلات؟ هسه نجي الستة ويا الثلاثة هاي يتعشقن. فش اقول ان 3 على ان 6. ليش؟ لان هذا اللي هو قاعد اللي يقود وهذا المقاد، فالمقاد على اللي يقود 3 على 6 ان 3 على ان 6. زين شنو بعد عندي؟
عندي بعد وياها عندي الواحد دي تنتقل للأربعة، فأني من الديقود الواحد السرعة دي تجي من يمه، فأقول المقال على اللي يقود 4 على 1، إذا ان 4 على ان 1 تساوي التيات مالتهن وإشاراتهن. زين اكو شغلة، أني الحركة دي تنتقل من هنا، بعدين جتي هنا، بعدين ورا هاي الحركة كلها على نفس الشافت، إذا 4 5 6 7 كلهن نفس السرعة. زين معنى هذا الشيء شنو؟ معناها انه اني الاربعه والسته مساويات، فاذا اني ممكن احذف السرعه مال الان 4 ويا الان 6، بس مو تحذف التيات، عدد الاسنان ما عليك بيهن، انت عليك بالسرعه هنا بس تحذف. زين شو يبقى شو يصفالي؟ يصفالي ان 3 على ان 1. فايش راح اسوي؟ راح اكتب له هنا ان 3 على ان 1 تساوي التيات مالتهن مضروبهن والاشارات وذني الامور، يطلع لك 0.3011. الاسنان هاي مكتوبه هاي 20 14 27 وهكذا. ايش صفاري اني من المعادله؟ صارت لي ان 3 على ان 1 تساوي هذا الرقم اللي هو هذا الشكل مال المعادله. زين بعدين شنو؟ اضرب طرفين بوسطين، شو تصير ان 3 تساوي هذا الرقم اللي طلعته في الان 1. ان 1 منين اجيبها؟ اني ما عندي، بس هو ايش سوى؟ ذكر لي دايمتر بالسؤال. زين اني منين اجيب له اني الان 1؟ ان 1 اللي هي منطقه الدخول، هاي تطلع ممكن من قانون، يا قانون اكو قانون للباور احنا حافظيه اللي هو الباور يساوي الاوميجا في الار. زين الاوميجا شنو؟ اوميجا وحدتها ار بي ام، اذا اني شو اسوي؟ اقول 2 باي ان على 60، فاني صارت الباور تساوي 2 باي ان على 60 في الار. اضرب طرفين بوسطين وذني الامور راح يصفالي من المعادله هو هذا اللي موجود، انه الان تساوي 60 في الفي على الار 2 في الباي. زين ال 60 هي مال القانون، عندنا الفي شنو؟ الفي اللي هي السرعه مال منو؟ اللي هي 28 كيلو متر على هاور، شيلتها حطيتها هنا. زين هي كيلو، فاذا 10 اس 3، حتى على مود ما تنسى ال 10 اس 3 احفظ كيلو طماطه ب 3000، هاي الحاله الكيلو انت 3000 هاي صارت منها. الهاور شنو؟ لما نتحولها للسكند تقسم على 3600، احنا نسويها على سكند الهاي. زين هي مو نسويها على سكند، احنا نسويها للمنت، بس القانون بي 60 هنا اللي هي اصليه، فاحنا شنو من نحذف هاي ويا هاي راح تختصر يعني بما معنى الكلام، فيبقى لي الناتج مالتي بالمنت، لان هو ريفوليوشن بير منت هو مو بير سكند ترى. بس بما انه اكو رقم 60، فانت لو تشيل ال 60 وتقسمه هنا انت على 60، لو تخلي ال 60 وتقسم على 3600، بس اني خليت 60 نفسها لان القانون هيك انه 2 باي ان على 60 هذا الحافظي. زين تقسيم شنو؟ تقسيم الار 2 في الباي. ار 2 شنو؟ اللي هو قطر مال منو؟ مال هذا نصف القطر قصدي مال منو؟ هذا هو منطيني دايمتر 686 هو بالملم، اني احول للمتر. بعدين وراها شنو؟ انه اقسمه على 2 على اعتبار انه هو دايمتر واني اريد راديوس اللي هو نصف قطر، قسمته على 2. بعدين وراها الاثنين هاي مالتي اللي هي هاي ار 2 في الباي، هاي الاثنين وهاي الباي ضربتها طلع لي هذا الناتج. شلت هاي الان اللي هي صارت تمثل الان 1، تمثل قصدي الان 3 عذرا، تمثل الان 3، شلت الان 3 حطيتها هنا، طلعت لي اني من خلال هذا الشيء الان 1. زين عندي شنو بعد؟ حاله ثانيه يقول الهاي جير، يقول السرعه مالته 80، شنو عندي الهاي جير؟ هاي جير عندي قال الاثنين دي يتعشق ويا الواحد، يعني هذا الكلتش ويا هذا الكلتش دي يتعشق، فهاي كلهن صارت نفس السرعه،